السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة اليوم من هنا من محافظة إب من الإفطار الجماعي الرمضاني. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. بسم الله. اليوم التغطية الإعلامية من هنا من الإفطار الجماعي من ملاعب ذي العلا في محافظة إب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة اليوم حلقة مختلفة جدا من هنا من الإفطار الرمضاني الثاني في محافظة إب 24 رمضان. بسم الله نبدأ الإفطار الجماعي هذا الجميل. خليكم معنا. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. اليوم من هنا من محافظة إب من الإفطار الجماعي، وهذا ماجد ياسين. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هذا الافطار الجماعي الذي يقام من السنه الثانيه على التوالي. في العام الاول قام في منتجع مدينه إب، وهذا المكان في ملعب ذي العلا بجهود شبابيه، ونشكر كل الداعمين الذين قدموا ومساهمه في هذا لانجاح الافطار، ونشكر ايضا الشباب الذي كان لهم دور ايضا. طبعا الغرض من هذا الافطار الجماعي يلم جميع ابناء المحافظه، جميع الاطياف بدون تخصيص بدون تخصص. المجال كما هو مفتوح للجميع بدون اي تذاكر، وايضا الجميع معزوم، ما لدينا شي حد ولا عزمنا حد، الجميع ضيوف ومضيفين من ابناء المحافظه. هاي ارحب مليون ارحب. اليوم احنا في الافطار الجماعي الثاني في المحافظه في ملاعب العلا، في بدعم من جميع المطاعم داخل المحافظه، تواجد الاعلاميين، تواجد كل ابناء المحافظه، كلنا يد واحده زي ما تشوفوا. سفره للجميع ما تكفي 2500 شخص. الاثنين الملاعب الان نفرش السفره، تبقى على الفطور تقريبا ربع ساعه. فطور يلم جميع ابناء المحافظه. تشاوفنا، كل واحد شاف صديقه، كل واحد شاف صاحبه، الكل متواجد، الكل الان يجلس على السفره. اهلا وسهلا بكم، وحي الله باخي مروان، اهلا وسهلا بك ونورت. ايوه كثير. خربت عليك. مرحبا بكم بالإفطار الثاني في محافظة إب، يا أهلا وسهلا. أيضا نشكر جميع الشركات الداعمة لهذا الإفطار الجميل من مأكولات ومشروبات وأيضا خبز والماء، وجميع الشركات الداعمة صراحة ما قصروا أبدا، ولولا هذه الشركات الداعمة لما نجح هذا الإفطار الجماعي، فشكرا لهم. الأمانة يعني كمشروع إفطار جماعي لمحافظة إب، هذا يعتبر انتماء المحافظة، ونحن المطاعم الدار نعتبر أساس في المحافظة، ونحن مبادرين دائما، ونشكر الأخ ماجد ياسين على مبادرته الكريمة في هذا المشروع، استمراره إن شاء الله لسنوات قادمة بإذن الله تعالى. دقائق قليلة تفصلنا عن الأذان، باقي 5 دقائق ويبدأ أذان المغرب، والشباب كلهم مجتمعين على الإفطار. هذه المائدة تجمع جميع أطياف محافظة إب من الصغار والكبار، الشباب والعقال، ما شاء الله تبارك الله. شوفوا على إفطار جماعي. هذا متأخرين ضم الأهل. وهو جالس يا حب انا احب يلا بس حبه ها
شوفوا هنا الأطفال ما شاء الله يفطروا. شكرا لجنة النظام. شوفوا التعزيز يوصل دائما صراحة. لجنة النظام المرة هذه ترتيب جميل جدا. شوفوا هذا الأطفال هنا الإفطار. يعني الأمور المرة هذه مرتبة جدا جدا جدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله. خواتم مباركة على الجميع. واليوم نحن هنا في العشاء الجماعي الذي دشناه اليوم بإشراف والكوكبة من الشباب هنا في مدينة إب. وبأمانة هذه مبادرة مجتمعية رائعة يشكر القائمين عليها، وهي تحفز الجميع إلى الترابط المجتمعي والعمل الجماعي الرائع لأبناء مدينة إب، والتي نأمل أن يحذو حذوها في بقية المحافظات. أكرر شكري وتقديري للداعمين والقائمين على هذه المبادرة الرائعة، وشكرا جزيلا. لوحة بل هي سمفونية جميلة يعزفها أبناء محافظة إب، لوحة من الإخاء والتعاضد والتآلف والتراحم، لوحة مفادها أن إب في خير وأبناؤها في خير وشبابها يتمتعون بحس مرهف وإحساس عال من استشعار المسؤولية، استشعار الخير في شهر الخير. أيضا رسالة إلى كل الناس وإلى كل الخيرين أن مثل هذا الشهر لا يجب أن يتمثل فقط في مشروع الإفطار. ليس الغرض هو العشاء أو الإفطار، بل هي اللوحة التي يوصلها هذا الإفطار من خلال الرسالة التي مفادها أن أبناء إب يظلون كينونة مغلقة من التميز والعطاء. شكرا لكل من ساهم من الشركات والمؤسسات، وباسمي أنا شخصيا لأني أنزل باسم شركة سينالكو في هذه التغطية الخاصة. ومع مروان هذا التصريح أقول شكرا لشركة سينالكو، وشكرا للشيخ محمد بدر الشعيبي، وشكرا لمروان في قناته وعلى صفحته الخاصة. طبعا حاليا نحن الآن في ملاعب ذو العلا، والملعب مقسم إلى قسمين، هذا الملعب الأول وهناك الملعب الثاني. فالآن بدأوا الدخول إلى الملعب الأول زي ما أنتم شايفين الآن. شوفوا لجنة النظام عبر الخط الأصفر هذا. أول حاجة يبدأ يمتلئ الملعب الأول وثم ننتقل إلى الملعب الثاني. الأكل كثير جدا عبر الملعبين، القسم الأول والقسم الثاني ما شاء الله. فعشان الترتيب وعشان الزحمة يبدأوا هنا ومن ثم ننتقل للقسم الآخر. ملاحظين الآن بدأوا الناس يدخلوا. شوف الآن دقائق ويأذن المغرب، باقي يمكن حوالي دقيقة واحدة. شوفوا هذا الملعب الأول، شوفوا ما شاء الله تبارك الله. شوفوا الآن بدأوا الناس في هذا المكان زي ما أنتم شايفين الآن. شوفوا الحضور. هلا وسهلا، حياك. شوفوا الحضور ما شاء الله تبارك الله. والآن أصور لكم مائدة الإفطار، وهذا هو الفطار. هذا هو الفطار ما شاء الله تبارك الله. ترتيب جميل جدا. شكرا للجنة النظام. شوف على ترتيب، يمشوا عبر الخط الأصفر هذا علشان الازدحام. شكرا للجنة النظام صراحة. أهلا وسهلا، شهر كريم، كل عام وأنتم بخير. انتوا واحد تمام. السفر الثالث طبعا شكرا لفريق التصوير الجوي، صراحة مشكورين.
يزيد ومحمد العبادي وصقر الخولاني، أنا أشكرهم على التغطية اليوم الجميلة. وارحبوا فوق العين والراس بكب محافظة بالإفطار الجماعي. تفضلوا. خاصرت لي. وأذن المغرب الآن، صدق داعي الله. خلاص اجلسوا افطروا. باقي حاليا نفطر بسر احنا والشباب ونرجع نكمل تصوير. ما شاء الله شوفوا الآن أصور لكم الزحمة. شوفوا ما شاء الله. طبعا هذا الملعب الأول الآن امتلأ ما شاء الله تبارك الله، والملعب الثاني ما زال فاضي. شوفوا الملعب الثاني فاضي. فالحضور اليوم هذا هو. ما شاء الله العشاء مليان مليان مليان. الملعب الثاني الآن اللي يجهز الترتيبات شوفوا. فشكرا شكرا والله العظيم، شكرا يا ماجد ياسين، أنت أول واحد تستاهل الشكر. ومن ثم جميع الداعمين، سينالكو، مطاعم الدار، أصحاب الخبز، أصحاب الماء، أنا ناسي أسماءهم، فشكرا لهم جميعا. والشكر الثالث للجنة التنظيم، صراحة لجنة التنظيم هذه المرة أبدعوا أبدعوا أبدعوا. طبعا للأمانة الشكر موصول للجندي المجهول أسامة الواصلي. شوفوا الناس بيفطروا كامل، الناس بيفطروا، وين الشيخ محمد؟ الناس بيفطروا كامل وأسامة الواصلي جالس يصور، ما يهموش، أهم حاجة عشان يخرج لكم بلقطة جميلة. طبعا للأمانة الإفطار الجماعي هذه المرة رهيب جدا جدا، وأنا بقول لكم ليش. أول حاجة التنظيم، أنا حابب أشكر لجنة التنظيم. المرة هذه وأنت قاعد تفطر تحس كأنك تأكل في بيتك، النظام تمام التمام. وأيضا أحب أشكر الداعمين، فلولاهم لما نجح هذا الإفطار، منهم الأكل والشرب والماء والبيبس، صدق داعي الحق. فصراحة الدعم كثير جدا جدا جدا، فشكرا لجميع الداعمين من جميع المؤسسات. وأيضا الشكر موصول إلى اللجنة الإعلامية، منهم المصورين، سواء التصوير الجوي أو التصوير الأرضي زي ما تشاهدون الآن على هذه التغطية الجميلة. شوفوا الآن ملاحظين الناس بتفطر، وفريق الإعلام والمصورين جالسين يغطوا لكم هذه الفعالية علشان ننقل لكم الصورة الجميلة والإيجابية على هذا الإفطار الجماعي. صورنا الكل. خلي اللي بصير واحد صور. نشكر الجهود اللي ساهموا بالافطار الجماعي هذا، طبعا من احلى افطار داخل محافظة إب الموسم الثاني طبعا. ونشكر الداعمين كامل بشكل عام، نشكر الشيخ محمد بدر الشعيبي على دعم شركة سينالكو اليمن، ونشكر المصور الغالي مروان على عيني راسية. شكرا على الإفطار الجميل، وأتمنى لكم التوفيق والنجاح على هذا الإفطار وعلى الترتيب. كان يعني الحمد لله فطور ترتيب مرتب، وأشكر لجنة النظام، وتحياتي لكم من محافظة إب. مروان كيف فعالية اليوم؟ والله جميلة جدا وارتحنا واستمتعنا، هدوء وراحة والأكل مليان، صراحة حلو. إلى هنا وصلنا إلى ختام حلقة اليوم والإفطار الجماعي الجميل هذا. شكرا لكل من ساهم، شكرا لكل من ساعدنا في إنجاح هذا الإفطار الجماعي، وأشوفكم على خير في حلقات قادمة. وأنا مروان، السلام.